السلام عليكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا بعد غياب طويل، فترة طويلة بعد الغياب عشان المدارس وكده. بصوا ده منظر اوضة النوم، مش عارفة اروق ولا اعمل حاجة بسبب المدارس. بودي ولادي واجيبهم برضو صحيان بدري. احنا هنا بقى انا كده هبدأ اروق اوضة النوم كده. الملاية بصوا المنظر عامل ازاي. الحفاظات بتاعتي برضو حاساها دي اتوسخت. هروق كده، هعمل روتين صغير في الشقة، ترويق وتنظيف، حاجة خفيفة عشان بجد الدنيا عندي متبهدلة وملعبكة وقلة فضا بقى بسبب المدارس. ربنا يعيننا ويقوينا يا رب. هنا هبدأ اشيل البطانية اهي. بصوا المرتبة عندي كفست، مش عارفة بس ايه اللي جرالها، على ما ربنا يسهل ان شاء الله واغيرها. هقلب المرتبة كمان هبة وخدادية، وهقلب المرتبة عشان هي بجد بتتعبنا دلوقتي، عايزة تتغير على ما ربنا يسهل بأمر الله. نغير المراتب دي. انا قلت لكم الفيديو اللي فات انا كان عندي، كنت حاطة السرير اخر مرة لما صورت معاكم من فترة روتين الشقة. انا غيرت نظام السرير، حطيته هنا. بصوا التراب كمان هنا عشان بقالي فترة والاوض مقفلة والشبابيك. التراب ده مش قلة نظافة ولا حاجة، بس هو دايما الخشب الاسود ده بيلم تراب الناعم الصغنن ده الناعم قوي. كنت انا حاطه السرير هنا، فانا غيرت النظام، حسيت راحه نفسيه. انا كل شويه بصراحه بحب اغير في نظام اوضه النوم او الصاله او اوضه الركنه. بس اخلع كده، وهنا هبتدي بقى اقلب المرتبه على الجنب التاني. احنا شغلنا المروحه يا جماعه عشان الجو حر. وانا هنا قلبت المرتبه اهي، هي خفست في النص عشان باظت عايزه تتغير. بقالها بتاع 10 سنين معايا زي ما انا كنت قايله في فيديو قبل كده لحضراتكم. قلبتها. طب قولوا لي بقى نظام الاوضه كده اشيك، ولا اللي يعني عنده راي يقوله لي. نظام الاوضه كده احلى، ولا انقل السرير تاني مكان التسريحه وارجع التسريحه جنب الشاشه؟ يا ريت اللي عنده فكره يقولها لي. بس هنفرش بقى السرير معاكم، هننفض الحفاظات دي وهغسلها، وهفرش برضو حاجات تاني، يا اما اغسلها واحطها هي. بس حاسه ان الجو حرر، المفروض ما احطهاش تاني. بس كده هفرش بقى الاوضه معاكم وانضفها، وهكمل معاكم روتين النهارده، ترويق وتنظيف الشقه. حاجات بسيطه على قد ما اقدر اعملها عشان هي عايزه يومين كده مع نفسيها. بصوا التراب هنا، هبتدي انا امسح بقى الحتت دي. امسح هنا كده في السرير، وهظبط الدنيا كده ان شاء الله. عندي السرير عشان بس اسود، فبيبقى فيه تراب صغير جدا. الخشب بتاعي كله لون اسود. انا مش عارفه اصور عشان ماسكه التليفون بالايد، بمسح بالايد التانية. انا بكره بقى اكمل بالملمع بتاع الخشب. بس عندي بيلم التراب ازاي. التراب صغنن ناعم خالص. الحتت دي كمان صعبه في التنظيف. ده منظر التراب، كومودينو كلها تراب اهي. مش عارفه ده بيخش ازاي ومن ايه بصراحه، مع ان انا مقفله على طول عندي الشقه. الشبابيك كلها على طول مقفله. وادي التراب اهو. بس بكره بقى نكمل المنظر ده باذن الله. بس المنظر عايزه نصيحتكم بقى، احط السرير الناحيه التانية ولا اكمل كده في المنظر. بكره بقى نكمل باذن الله. هكمل باقي الروتين وهصور معاكم الفيديو كامل باذن الله. هنا يا جماعه هنفرش السرير اهو، وننضف الاوضه دي. هي انا مسحتها ونضفتها، بس انا ما حبيتش اصور معاكم تنظيف. واقفين بقى كده على الفرش. طبعا هي بقالها فتره ما روقتهاش بسبب برضه قله فضل بسبب المدارس، وانا اخرت عليكم في الروتينات. نفرد المرايه، والجو حرر عامه، وكده كده عايزين خلاص نفرش المرايه.
نلبس المخدات. الجو حر النهارده كمان، عايزين نشغل مراوح. هو الكيس بتاع المخد ده بس ضيق شويه. ايام الصيف بتبقى حلوه والنهار بيبقى طويل بصراحه، وبتبقى الايام جميله. انا بحب الصيف، ما بحبش الشتاء خالص. هو الكيس ضيق بس ثانيه هخلصه وارجع لكم تاني. النوم سخن اساسا. بس الخداديه انا عندي الخداديات الفايبر، بس دي بحبها اركنها هنا على السرير، عشان الخداديات الفايبر التانية بسيبها عند في اوضه ولادي. اهو احنا خلصنا السرير، طبقنا البطانيه. بصوا الزباله اللي عليهم، عشان جوزي بس بيقعد هنا، قعدته كلها هنا لما بيجي من الشغل. دي كلها تراب، هي حاجات بس بسيطه بقى عليه، مش تراب، هي ورق وحاجات. هلم دي بقى، الجو حر، هي لسه نظيفه، بس انا بقالي فتره من ساعه ما حطيتها، بقالها بتاع 15 يوم كده ما كنستهاش ولا نفضتها. بس الحفاظات دي حلاوتها ان احنا ايه، لازم ننفضها، نرفعها، نشيلها خالص. دي ما ينفعش تتكنس كده، لازم تتشال كلها. وهنشيل دي كمان. بصوا اللي عليها ايه، دي بقى اللي كنت فرشاها بقالها فتره كبيره، دي بقالها بتاع شهر كده او حاجه. احنا مفيش اشهر في الاوضه دي غير بالليل. اللي بقى ده كله هننفضها اهو، وهرجع بقى اكنس الاوضه. متقلقش حاجه، بس ملمع للازاز يا جماعه. بعملها بقى بحته كده، هي اضرب ناعم بس بسيط، لان انا بمسحها على طول. ونعمل السجاده هنفضها. نفكر ان احنا نشيل السجاجيد الايام دي عشان داخل رمضان، كل سنه وانتم طيبين. الواحد اصلا ما بيعرفش يعمل حاجه اصل سجاجيد ولا اي ترويج في رمضان، الا لو حاجات بسيطه بس. نركنها هنا، بعد كده هخلص. انا كنت حاطه بس الرز، بعمل شغل وحاجات في المطبخ. الدنيا ايه عندي كركبت وبهدلت. والمروحه بس بتطير الزباله تاني. المروحه فصلت؟ ماشي، احنا فصلنا المروحه دقيقه واحده بس. تشكروا. روح. يلا. انا حطيت هنا دون يا جماعه، ترى مسحنا كده. صحيح.
هنا مبهدل الدنيا. في وقت يا جماعه كده بتبقى فيه عين بتوقف حياه البني ادم، والله العظيم انا مجرباها. انا فجاه عملت حاجات بسيطه كده اهو بس في المطبخ بتاعي والحمام، وكنت يعني داخله يعني كان في اجازه نص السنه، يعني لسه من فتره بسيطه. هو ده يمكن اللي خلاني ان انا مش حابه ازر شقتي ولا ازر حياتي تاني، لان فعلا بتبقى حاجه بسيطه كده وبتوقف كل حاجه في ثانيه. انا كنت عملت حاجات بسيطه كده اهو في المطبخ عندي وفي الحمام بتاعي عامه، فجت عيني حصلت شويه مشاكل انا وجوزي في البيت، وعامه مشيت خدت ولادي ومشيت رحت عند اهلي، لان فعلا والله العين لازما بتيجي وراها حاجه. لازما اي حد دلوقتي في اللي احنا فيه ده، لو انت مثلا اشتريت طقم سرير جديد وعرفت حد بيه او حد شافك ماشيه بيه، او حتى لو جبتي بيض من الشارع، ودينا احنا في ظروف دلوقتي العين بتاثر جامد يا جماعه. والله لو حد ماشي بشنطه خضار اي حاجه في الدنيا وحد شافها في ايدك العين بتيجي فيها دايما. ربنا يسترها. حصلت مشاكل جامده والله، حياتي وقفت من كل حاجه، وما كنتش طايقه اقعد في شقتي دي بعد ما انا عملتها وعملت فيها شغل وانا حطيت من فلوسي وكده. عامة ما خدتش حاجه لسه من القناه دي، انا لسه بادئه جديده يعني. عامة بيقولوا بتاخدي كام سنه وانا بعمل فيديو وبقى في شهرين 3 4، فما فيش تشجيع. وفي نفس الوقت العين دي هي لما الواحد بيبان حاجه كده بتظهر والناس بتشوفها، في ناس معينه العين بتاعتهم بتأثر، بتيجي فينا والله، وبتيجي في المكان وبتيجي في ولادي. ابني برضو خد دور تعب جامد، ربنا يشفيه يا رب ويشيل عنه، لسه بعالجه حاليا. بنتي الصغيره دايما تعبانه، ربنا يشفيه ويشفي كل مريض يا رب. فانا عايزه اقول والله كل حاجه دلوقتي منظوره، والله انا مش هخبي عليكم. انا كنت من كام يوم كده جايبه عيش، طول ما انا ماشيه الناس كان بقالي 3 ايام ما جبتش، طول ما انا ماشيه واحده الناس عندها في الشنطه هتبيعي هتعملي. طب انا عندي 4 اطفال كل يوم ليا ب 75 عيش 15 رغيف، هيعملوا ايه؟ انا عندي 4 وانا وجوزي 2 6. طول ما انا ماشيه الناس عندها في الشنطه كل واحده تشوفني تبيع لي 10، تبيع لي 5 رغيفه. مشيت بقى اتخنقت انا وماشيه اخر حاجه وانا مقربه من البيت عندي، ده غير السؤالات دي في الفرن. هاتي هنا. وانا ماشيه كده كنت قريبه خلاص على الشارع والشقه عندي، لقيت واحده عماله تقول لي عينها في الشنطه ومنقبه. والله ممكن تبيعي لي 10 رغيفه؟ طب ممكن تديني 5؟ انت جايبه شنطه كبيره. قلت لها انا العيش ده هقول لك ايه، انا كنت نرفزوني بصراحه يا جماعه من قبلها كمان وانا في الفرن. قلت لها انا شحته العيش ده على فكره، شحتاه واخده بطاقه حماتي، لان انا بجيبه دلوقتي ما بيقضيش، كان بيتبقى عندي الاول. اوضه ولادي الجو حر عامه عشان عايزه اشيل الحفاظات انا ام دي عشان تقيله، بخاف على الغساله بصراحه منها. فهي المشكله يا جماعه والله ان انا بوقف بس شويه بتحصل مشاكل معايا، بتحصل ظروف. انا كمان في اي وقت كده بلاقي نفسي تعبانه ماليش نفس الحاجه، برضه ولاد واجبهم ممكن انام شويه بالنهار، فبتبقى ضغوط نفسيه. والله مش عايزه اقول لكم اكتر من كده. احنا خففنا كده الفرش عشان خاطر بقى ايه الجو ابتدى يحرر. انا عندي اكتر اوضه ولعه في شقتي اوضه النوم. ولادي على طول منرفزيني. يلا ربنا يهدي كده. بصوا انا عدلت السرير اي حاجه كده احطها على الكومودينو
بتاعت الشاشه عشان قعدتي مفضله هنا. ده منظر التسريحه يا جماعه، المنظر عامل ازاي. او فعلا وقت المدارس الواحد بيتلاقي كل حاجه المدارس ودروس الولاد، وده اللي بيخلينا مقصرين شويه في البيت، بس مش قوي يعني. الواحد بيبقى يوم اجازه زي النهارده الجمعه كده يعني، ادينا بنعمل حاجه حاجه. هنا يا جماعه انا خلصت التسريحه اهو، بس وشي ما جاتش في المرايه. خلصت التسريحه اهو، مسحتها كده. هي عايزه ازاز هنا بقى دي الحاجات دي. انا ما بحبش حاجات على التسريحه على فكره، بس هو حاجات بسيطه يعني. البتاعه دي اوادي ايه؟ انا مفرش. لا هي مش مظبوطه حاليا. مفرش رمضان ده يا جماعه كنت راكناه بتاع التسريحه من السنه اللي فاتت، بس انا حطيته على الكومودينو اهو. كل سنه وانتم طيبين وجا في وقت. استنوا بقى فيديو ان شاء الله، هنصور فيديو بقى لحاجه رمضان كلها واحنا بنفرش فرش رمضان. ده كان مفرش التسريحه، بس انا ايه حطيته على لو حابين ان احنا نصور لكم فيديو واحنا بنفرش مفارش رمضان وكده، قولوا في الكومنتات. ده منظر الاوضه يعني يا جماعه. انا عملت على قدي عشان بس حرانه النهارده، الجو حر فعلا. قولوا لي بقى رايكم ايه، السرير يبقى هنا احسن ولا انقله مكان التسريحه ارجعه تاني واحط التسريحه هنا، يا اما هنا جنب الشاشه؟ عايزه رايكم. My days will leave me again. I so believe me. I pray my days will leave me again. I so believe me. Boy, I'm so gone. I go through it all. You always warm. Ooh, girl, I'm so gone. I go through it all. Trying to find a way to physics in my way, so one day I can say I'll find a way to fly away. So on and over my way, I travel miles away, searching for the home that's long for forever and a day. Trying to find a way to physics in my way, so one day I can say I'll find a way to fly away. So on and over my way, I travel miles away, searching for the home that's long for forever. Yo, so why the niggas say they cause convention on the void of all invention, even though it causes passion? I see acceptance as a reason for the joy that has no reason. Nigga, what about to set apart and get down like a treason? But niggas don't give a fuck. To some degree I get it, so unknown since the start. But have you ever thought since the start you picked this? بصوا المنظر هنا يا جماعه، اوضه الركنه. والله ده انا على طول بروق وبنضف، بس انا شايله الخداديات بتاعه الركنه عشان خاطر ما تتبلش ترابهم، مخليها على الكيس بتاعتها. انا غسلاها مش هلبسها دلوقتي، معلش انا بس طفيت النور بدل المروحه، نشغل مروحه. هشيل دلوقتي الملايه بتاعه السرير ده وهروق كده، وهشيل الملايه واشيل بطانيه عشان ولادي لسه صاحيين فما لحقتش لسه. هبدا ترويق معاكم باذن الله، وهلم الغسيل ده هطبقه وهنشر غسيل غيره عندي لسه. ملايه السرير كلها هتتغسل. وهنا بصوا المنظر برضو اوضه الاطفال يا جماعه. بصوا المنظر، انا صورت قبل اهو عشان بس ايه محدش يقول لي المكان نضيف. دي هتبقى ان شاء الله حلوه. دلوقتي هنروق وهننضفها، هتبقى زي الفل باذن الله. ده المنظر. بصوا الكركبه عندي ولادي عاملين ايه في الاوضه، شفتوا؟ وعندي والله يعني كبار بس هم ما بيستهموش بنظافه المكان. احنا في دراسه. بيقولوا احنا في مدارس واحنا دروس واحنا ضغوط نفسيه في المدارس عندنا. يلا ربنا يهون عليهم وعلينا وعلى الجميع باذن الله. اتفائلوا الخير تجدوه بامر الله. ربنا معاهم ويعينهم ويعيننا جميعا. هروق بقى دلوقتي. ده زي ما انتوا شايفين كده يا جماعه. هنروقها بقى انا وماما ونرجع لكم تاني بقى واحنا بنروقها. زي ما انا قايله لكم كده ان انا ايه ما تجيبوش وشي، ان انا بروق احيانا كده عشان انا قلبها بس سايبه الدنيا كده.
هي تنفيض بس، ولما الخداديات ولما الفرش بتاعها اساسا بتاع الاوضه، وحاطه حاجات خفيفه. على ما اشيل هنا هبدا هنا. خلي بالك اللي هيبقى صعب لما بصي مال التراب اهي بتاعتي يا رودي حيوانة. شغاله المروحه ما تجيبيش خلي بالك. طلعت الجلابيه التقيله عشان الجو مش قادره ياخد نفسي كمان. خلي بالك. جماعة انصحونا نطلع الركنة تاني في الصالة ونعمل قعدتنا في الصالة، يعني في رمضان داخل يعني وكده. فلو نعمله قبل رمضان ولا نخلي القعدة في الصالة احسن، عشان بجد محتارين. هاتي الجاروب، هاتي دي، هاتي دي. يلا تعالي يا ملك اطلعي نمسح كده اهو. المشكلة بس التراب فظيع قوي هنا عشان احنا على شارع عمومي. ماما يا جماعة تعبتنا عشان اختي دي حيوانة، وانا مش عارفة عشان انا اللي بصور كويس. هي رودي اختي مش عارفة تصور. استني يا ملك هنرجع لكم تاني يا جماعة واحنا بنفرشها. بس الصالة والطرقة كمان عندي، وكمان في غسيل في الحمام. ده منظر الصالة والأرض كمان لسه ما كنستش ومنضفتش اهو. ودي بقى قاعدة أوضة الأطفال. بصوا الأوضة مكركبة طبعا، أنا صورتها ووريتها لكم من شوية. ده منظر الأوضة. هحاول أنضفها كده وأفرشها، وأنا بنضف فيها وأوريها لكم إن شاء الله. انا لما نكسي كل الجواكت يا جماعه دي كلها جواكت، ما فيش غير التيشيرت ده اللي هو تقيل بس اللي هو الفرد ده كلها جواكت بيلبسوها ومش بيلبسوها، يعني طلعنا كل الشتوي مش كله بيتلبس، بس انا سايبه حاجات تاني برضه يعني مش لما كله شايلاه. هحاول اقفل الشنطه في اللي صغر على اولاده وفي اللي ما بيرضوش يلبسوه اساسا، وهنرفعها معاكم فوق الدولاب. وعاد روتين برضه واحنا بنطبق الدولابات بتاعتنا دي، بنطلع الهدوم اللي مش هتتلبس هنطلعها برضو معاكم. بس الشنطه مش عايزه تقفل عشان بس هي ايه مليانه. الجواكت نضيفه عامه يعني شفاف. وهنرفعها معاكم فوق الدولاب. احنا بقى ايه من حاجه لما يروحنا من بره رجالي بس احنا خلصنا اول حاجه كده بقى هنلم المفاتح دي. ملك بس بتنجز معانا عشان عندها درس دلوقتي، اهو داخلين على 6 المغرب. هي مش متعوده بتاخد دروسها الساعه 1 والساعه 10 الصبح. النهارده الدرس بتاعها جاي متاخر شويه الساعه 6. درسها بتاع يوم الجمعة بيبقى الساعة 6 المغرب، لكن هي دروسها الثانية العادية الأيام مواعيدها بتبقى الساعة 12 الظهر والساعة 1 الظهر. هي اهو يا جماعة كده بننفض. احنا كده لمينا لمينا المفارش اللي هي تتغسل. بصوا احنا على الشارع، بصوا المنظر، منظر بصراحة رخم قوي قوي. شوفوا
التراب ده كل شويه بننفضه على فكره. التراب حاجه حقيقه بصراحه، ملل كده. التراب بيخنقني انا، واصلا الواحد صدره بيتعب من التراب. هسيب الشباك كده شويه ونفرش بقى معاكم الملايات. هات الملايات دي شيل الملايات الفيشه، هنحط الملايات الزرقاء دي. يعني بقى مع ربنا يسهل بقى، والصيف يعدي على خير، الشتاء ولا ايه يعدي على خير ويجي لنا الصيف بامر الله، بتبقى كل حاجه سهله. هنشيل بطاطين، هنشيل ملايات قطيفه، هنشيل الحاجات دي كلها. على فكره المكان اللي يبقى فيه كركبه وبتبقى فيه حاجات بزياده بيعمل اكتئاب وخنقه فعلا والله. انا عارفه الكلام ده، انا مجرباه مش بس عارفاه. انا ما بحبش البطاطين، ما بحبش قدامي جواكت، ما بحبش حاجات تقيله، ما بحبش حاجات قطيفه تقيله مرميه قدامي زي مفارش السراير القطيفه دي. برضو بتاخد وقت، وبتحسي الحاجه بتبقى ماليه المكان قوي، بتبقى كتيره في المكان فبتعمل خنقه وملل كده اهو. انا عامه طبعي فيا ان انا لما بتبقى في حاجات كده هو مكركبه في المكان بيعمل لي توتر، ما اعرفش ليه سبحان الله. هاتي الملايه دي، هاتي المفرش ده. هي المراتب طبعا انا قايله لكم من زمان المراتب بتاعتي بايظه، بس كتر خيرهم يعني بقالهم كام سنه معانا، ان شاء الله نغيرهم بامر الله تعالى. ربنا يقربنا منه الايام اللي جايه ان شاء الله، ونقرب من ربنا شويه ونصلي كده ونقرب من ربنا باذن الله، عشان الايام تعدي بخير كلها وراحه نفسيه كده ان شاء الله. عايزين نعلم اولادنا كلهم الصلاه، ربنا يهديهم بامر الله. اهم حاجه يا جماعه يبقى في قران في المكان، والمكان يبقى فيه صلاه، حد بيصلي. لو حد او اتنين بيصلوا يشجعوا اولادهم، والناس كلها هتشجع على الصلاه والقرب من ربنا باذن الله. مفيش حاجه مستاهله، ولا الزعل بيقعد، ولا الخنقه بتقعد، ولا التعب بيعدي. ربنا زي ما خلق الداء خلق للدواء، ربنا يعديه على خير. عايزين نقدر الطرقه يا جماعه. هلم دلوقتي الحفاظه دي، هلم الحاجات دي هي، وهلم المشايه دي كل ده دلوقتي، وهمسح كده وانضفها. بصوا المنظر اهي، ده شويه تراب اهو في الارض. هلم بقى وامسح الطرقه دي وهنفضها، احط بس اللي تحت بس خفيفه كده، وهرجع لكم تاني. ده هنا شغاله فيها لسه ما خلصتهاش البطاطين والشنط ده، اشوف مكان احطهم فيها. يا دوبك فرشت السراير لسه، بس المخدات، ولسه هكمل دلوقتي ان شاء الله معاكم. انا بكنس كده الاوضه اهي خلاص كده الحمد لله. هانت قعد بس تطبيق الهدوم والصاله الطرقه قوي، بس كده خليك تحت السرير. هي اقل حاجه بتبهدل واقل حاجه بتنظف المكان وبتروق بس. بصوا الزباله اهي، التراب بقى دي فتره بصراحه ما عملتهاش، بقالها اكتر من حوالي حاجه و20 يوم كده. بس هنمسح بقى الاوضه بقى، بس همسح هنا وهفرش وارجع لكم تاني، عشان انا بس بعمل شويه وبصور بايدي شويه. تحت يا جماعه اهو، هبتدي افرش معاكم دلوقتي. مش رجلي كده بعد ما خلصنا هفرش لنا السجاده معاكم.
خلي بالك اهو مفيش السجاده. المفروض ما كنتش احط حفاظه، بس هحطها عندي اللي هي بتاعت الطرقه اللي انا قصاها 2. معلش بس لازم نقلب الكاميرا عشان تعدي. هاجي هنا افرش الحافظه كمان. هفرش بس الحفظة هنا نص هي ونص على فكرة عشان اقصاها. انا ما كنتش هفرش بس قالوا ممكن الجو يقلب تاني. بعد ما انا خلصت الاوضه، بس انا بنتي الصغيره اللي بتصور عشان الكبيره جم صحابها خدوها ونزلت الدرس بتاعها. يوم الجمعه بيروحوا الدرس متاخر شويه. وهنا كده خلصنا اوضه الاطفال، وهرش بقى اعطرها اهو. يا رب الفيديو يكون عجبكم. انا وقفت شويه بس كده على بال ما بريح شويه وبعمل شويه عشان كانت الدنيا خربانه قوي الاوضه. ما تنسوناش يا جماعه باللايكات والمشاركه بالله عليكم. يا ريت اللي يتفرج على الفيديو ما ينسناش عشان يدينا تشجيع. وعايزين لايكات اكتر يا جماعه عشان هقول لكم بعد كده هنعمل ايه باذن الله. كده احنا رشينا المعطر اهو. بس يا رب الفيديو يكون عجبكم وينول اعجابكم. ما تنسوناش يا جماعه باللايكات والمشاركه بالله عليكم. ما تنسوا اللايكات. ايه رايكم؟ هنا انا فرشت الحفظه وحطيت الخداديات بتاعه الكنب اهو. فرشت عدلت الستاره تاني. احنا هنسيب الستاره دي كده لحد ما ان شاء الله كده هو بس ايه الدنيا يجي في رمضان كده. هو هنلم الستار وهنلم السجاد وهنلم الحفاظات دي والحاجه دي وهنغسلها كلها والمشايات. وبعد كده باذن الله هنلم الحاجه دي نغسلها وهنشيلها عشان رمضان بقى. كل سنه وانتم طيبين. هيجي رمضان بقى والعباده والصلاه والصيام، وربنا ان شاء الله يجعله رمضان كريم عليكم وعلى الجميع. متنسوناش بقى باللايكات يا جماعه. معلش احنا بنأخر عليكم الفيديوهات بس عشان المدارس والضغوط اللي علينا بس، فهو غصب عني. النهارده الجمعه فانا عملت روتين صغير كده معاكم. يا رب يعجبكم. انا حطيت كمان معلش بقى نسيت اقول لكم حطيت الشاشه هنا، بس انا ايه ما لسه ما شغلناهاش بصراحه. لسه ما عايزه الليسيفر وعايزه نوصل لها السلك بالليسيفر ولسه ما وصلناهوش وما شغلناهاش. هنطلع بقى على منظر الصاله. اوريكم المنظر بتاع الصاله لسه ما خلصتش. ده بصوا المنظر بتاع الصاله عندي لسه برضو. ده كله هنعمله دلوقتي بعد ما انا اخلص ايه خلصت كده اوضه الاطفال وهنقفلها بقى. بس الجو حر هنا بقى ايه. لسه احنا بقى على الصاله والطرقه. وهنا احنا خلصنا اوضه الركنه. كنت فيها النور اهي. برضو الستار دي باذن الله هنشيلها برضو في رمضان وهنغسلها وهنعلق الستار الجديده غير دي خالص. وادي السرير بتاع ابني اهو بعد ما اتفرش. دي قلنا الخدادات بتاعه الركنه. وده السرير بتاع ابني بعد ما خلصناه. ودي بقى يا جماعه لسه عندنا ايه الصاله. وانا بمسح اهو الطرقه وانا مخلصه المطبخ. المنظر هو يوم الاجازه بناخده كده. الغساله شغاله وادي بقيه الغسيله اهو. واوضه النوم فرشتها وقفلتها. قاعده بقى نمسح هنا بقى الطرقه وهفرشها ان شاء الله معاكم. وهخلص الفيديو واوريه لكم عشان انا اللي بصور عشان بنتي مش عارفه تصور مش قد كده الصغيره. متنسونوش يا جماعه في اللايكات والاشتراك في القناه بالله عليكم. محدش ينسى اللي يشوف الفيديو يدينا يعمل لنا اللايك بتاعه والاشتراك. ويا رب الفيديو ان شاء الله يعجبكم عشان خاطر نعمل اكتر من كده باذن الله. شكرا. خلي بالك
احنا خلصنا اهو الطرقه، خلصنا الصاله كنيس، بس انا بصراحه ما قدرتش امسحها النهارده. انا بمشي هنا مكان بنتي، هي ساعدت معايا شويه بس مش قوي في التصوير. زي ما انا قلت لكم الكبيره راحت في الدرس اللي هي بتصوريه. بس احنا بقى هنفرش معاكم نفس المشايه تاني. كده خلصنا الطرقه كمان، نمشي بس على الحته دي. كده احنا ماشيين كده ماشي تحت الصب. الجزء ده عشان رجليها كده مش عارفه الصراحه هتتخلع. مش لازم هنا. بس خلصنا احنا هنا كده، ونفرش بقى المشاية بتاعت اللي هي قدام الباب اهي. هي عشان بس طويلة تعالي كده. لمعتها مسحتها وحطيت المفرش كده عليها. ودي يا فندم هنشيل بقى الجردل بالشرشوبة. خلصنا هنمشي على الحتة دي عشان آخر حاجة معانا. بتحبي نخش استنى كده احنا خلصنا تمام. اهي يا جماعة ده المنظر ده اهو. هنفك الستارة. قاعد بس لسه معانا غسيل بنغسله في الحمام. غسيله عامة شغالة. غسل قد ايه؟ لسه في غسيل تاني جوه اهو. السبب لسه في غسيل اهو في الأرض. هنعطر بقى، رش هنا معطر. انا هشيل الستاير دي ان شاء الله قبل رمضان كده، لو الجو فضل حر هشيل ان شاء الله الستاير دي. اوعي بعد ما احنا خلصنا فرشنا. بس انا الصاله بصراحه ما مسحتهاش معاكم. دي معطر. هنعطر بقى اوضه الركنه اهو، رش المعطر بس عشان المروحه بتجيب المعطر علينا. ودي منظر الصاله بعد ما خلصت برضو اهو. انا بحب احط فرش الكنب ده يا جماعه عشان هو حاليا بيدفي المكان في الشتاء. ما بحبش احط اللي هو الفرش اللي هو لون الخداديات عشان بيتوسخ بسرعه معايا. ولادي كمان بيبهدلوا الحاجه المكان بسرعه، وانا ما بحبش كده، بحب احطهم في الصيف. والفرش ده بحطه في الشتاء. كان عندي الفرش القطيفه الاخضر بس كان لونه غامق قوي فما بقتش بحطه، يعني مش حباه. بس وادي الحفاظات دي الخفيفه برضو شلت انا اللي هي الحفاظات التانية. ام ريش هغسلها وهشيلها عامه باذن الله. وده المنظر. انا كنت ايه رايكم؟ وتقولوا لي لو رايكم ان انا احط ركنه تاني في الصاله وارجع اعمل قعدتنا في اوضه الركنه بالشاشه الكبيره بالكنب، ولا ايه رايكم؟ تقولوا لي. ده منظر الصاله عندي. ده الباب، دي باب اوضه الاطفال، وده اوضه الركنه. ده اوضه الركنه اهو. ده المنظر النهائي. شويه ترويق كده بس انا ايه ما عملتش معاكم. دي الغساله الاوتوماتيك بتاعت البايظه، انا راكناها لحد ما ربنا يدبرها ان شاء الله ويسهل الحال بامر الله.
وهصلحها باذن الله تعالى. ده المنظر. انا حاولت اخف شويه بس شلت الحفاظه اللي كانت في الطرقه برضو فوق المشايه وفرشتها نفضتها حلو. انا لسه فرشها اول امبارح بالليل يعني ملحقتش تتوسخ. فرشتها في اوضه الاطفال عشان احاول اشيل الحفاظات عشان الجو حرر وربنا يستر بقى وما يرجعش يشت تاني. احنا بصراحه الصيف وحشنا بصراحه. بس وده بقى المنظر اهو. هنا الستار دي ان شاء الله لو الجو حرر عن كده بامر الله تعالى هشيلها باذن الله. الستار دي اهي هما 3 حتت كده حطاهم واحاول اشيلهم. مش هحط ستار تاني اللي يعيش بامر الله تعالى. افرش ستار في الشتاء في قصدي معلش سوري في العيد بامر الله. بس ده المنظر اهو. الدنيا الحمد لله نطفت. بس انا هشيل الجردل بتاع البلكونه ده هشيله من هنا خالص هحطه عند الشباك هناك. ادي المنظر اهو. طبعا انا صورت معاكم اوضه النوم بعد ما نضفتها. وهنا بقى اوضه الاطفال بعد ما خلصت اهي. بسم الله. انا رشيت المعطر بتاعها. دي الخداديات اللي هي بتاعه الكنب والانتريه اللي بره. انا حطيتهم هنا عشان بس ولادي ما بيحبوش حاجات وراهم وكده. ادي اوضه الاطفال بعد ما خلصت. دي كمان الستاير مش انا شايله التانية اللي زي اللي في الصاله القطيفه عشان ايه حطيت دي تقيله عشان الصوت كمان قلت شويه وبتمنع الاضاءه عشان القطيفه التانية اللي في الصاله خفيفه جدا. وده المنظر. انا حطيت البطاطين هنا فوق بعضيهم كده طبقتهم لان هم اصلا احنا دلوقتي بالليل الساعه داخله في 8 يعني كمان ساعه ولا ساعتين هتلاقيهم فردوا البطاطين دي واستغطوا بيهم لو الجو سقع بالليل ولا حاجه. ده المنظر. مرايه التسريحه اتكسرت بس كده اهي. وفي حته فيها من تحت اتكسرت يا جماعه. ان شاء الله ربنا يسهل الحال. وهي مكسوره من تحت اكتر من كده. ورا البوف من تحت مكسوره منها وقع حته كبيره بس احنا مضارينها. عشان كده انا بقول ما بحبش اصور كتير الشقه عشان في حاجات بتحصل يعني الحمد لله قدر الله وما شاء فعل. هي الحفاظه دي اللي انا كنت فرشاها في الطرقه فانا فرشتها برضو ايه هنا في الاوضه. يلا ربنا يسهل الحال. ما تنسوناش يا جماعه باللايكات والاشتراك في القناه بالله عليكم ما تنسوا. بس هنفرش هنا. هنقفل الباب هنا برضو عشان تفضل نضيفه. واحنا بقى طلعنا في الصاله تاني. قولوا لي ايه رايكم نعمل قعده تاني في الصاله كده. دي الطرقه. نعمل قعده تاني في الصاله هنقعد يعني زي ما احنا كده في الصاله ولا هنخش تاني ندخل القعده عشان صوتنا بس بيبقى طالع بره من عشان تبصوا الباب فين واحنا قعدتنا والكلام وصوت ولادي والدنيا فالصوت بينزل وبيطلع الجيران بتبقى طالعه نازله. فانا بفكر قعده الركنه بس احنا في نفس الوقت بنتخانق من قعده اوضه الركنه عشان صوت الشارع كمان والشباك على الشارع الكبير في اوضه الركنه. فالصاله مختصره فانا محتاره بصراحه. متنسوناش يا جماعه باللايكات والاشتراك في القناه. يا ريت محدش ينسانا في اللايك والاشتراك في القناه. انا على فكره ما بقولكوش كده على طول عشان تشجعونا نعمل فيديوهات اكتر من كده وروتينات اكتر من كده باذن الله. متنسوناش يا جماعه في الاشتراك واللايكات وشكرا. السلام عليكم ورحمه الله. احنا شغلنا المروحه يا جماعه ملاحظين المروحه اهي عشان الجو حر عندي جدا وانا في الصاله ومقفله البيبان. مقفله بقى عشان الشبابيك والتراب والدنيا بتقلب تراب. عامه الخداديه دي بتبقى هنا. يا رب الفيديو ينول اعجابكم. ما تنسوناش في الاشتراك واللايكات وشكرا والسلام عليكم.